من يطلع لي معتوه يرمي في خانة الله أنه الله أغرق 7 مليارات ونصف يعزو سبب ذلك إلى الأمطار، ويجي المصرف المركزي ما يحاسبهم ويسمون الموضوع قضاء وقدر. عجيب، لهذه الدرجة أنت وصل الاستهتار بعقولنا؟ هل يعقل قضاء الله عز وجل يسمنكم ويضعفنا؟ قضاء الله عز وجل يبني قصوركم ويخرب دورنا؟ قضاء الله عز وجل يعمر حاضرتكم ويخرب شوارعنا؟ قضاء الله عز وجل يؤمنكم داخل خضرائكم ويقتلنا؟ أنا ما أدرنا الدولة واقعا، لكنه حذرتهم أنه يتقرب واحد من المفاهيم الإسلامية أو يستخدم الإسلام كغطاء للسرقة. القضاء والقدر يحكم بمحاسبتك، لابد على القضاء العراقي، إن كان القضاء العراقي ينصرف إلى قضاء الله وينصرف إلى قدر الله، لابد أن يحاكم هؤلاء ويحاكم هذه الأسر القارونية التي سرقت الناس ودمرت العراق، دمرت الوطن واتخذت من الدين غطاء لها. هاي الأسر، أقول مبدأ الأسر اللي بدأ يغزو الشارع، هاي الأسر القانونية على القضاء أن يحاسبهم، وإذا ما حاسبهم القضاء الشعب يحاسبهم. حاسبهم ولا لا؟ ها؟ صلوا على محمد وآل محمد. أعلى منها. أعلى بشكل يوصل صوتكم إلى القضاء. وأقسم بالله إن لم يحاسبهم القضاء لأنصبن منبر الإمام الحسين أمام دار القضاء في العاصمة بغداد.